إذا أعزائي أحبائي كتواجدوا في منطقة، يعني آخر منطقة أو نقطة حدودية نتاع إيطاليا مع لا سويس. يعني آخر ما كاين من هنا، آخر نقطة حدودية. وحنا ضيوف عند السي احمد البرقادي اللي يكثر خيره، وكذلك السي عبد الحميد الوكيلي ولد المدينة ولد فاس اللي عنده مكان دابا نوريكم مشهور ومعروف هنا في هذه المدينه هذه تاع سوندريو. شوف الطبيعه كي دايره، شوف الجبال كي دايره، شوف كنتواجدوا. السي حميد على شحال العلو هنا تقريبا؟ هنا تقريبا دابا حنا في العلو ديال ما بين 940 متر فوق السطح. وشحال العلو كاع الاخير اللي كاين؟ العلو كاين 1500. 1500 غادي نطلعوا ل 1500 ان شاء الله غادي نمشيو شويه دابا حنا في الطريق ان شاء الله. شو هذا السياح هنا دايرين الكومبينغ ومهتمين بهذه الرياضه هذه نتاع لي زالبينيستيك، التسلق في الجبال. هانتوما كتشوفوا هاد خيي فين وصل، وهي الاخرى كتستعد راها لتحت فين جالسه كتستعد. شنو هي الرياضات اللي كاينين نازله هاني؟ وكاين هاد الرياضه ديال رامبيكار، هذا كاين ديال التسلق على الجبال. وكاين هادو اللي دايرين هنا ديال لي سيكليزم كيديروا البشكليتات، دايرين لهم هاد البلاصه ديالهم خاصه بهم هنا والطريق. وهذه دايرين حتى رياضه المشي في نفس الشيء. وشفنا كيفاش كنا طالعين، شفنا واحد الوليدات صغار دايرين لهم حتى هما من جبيلات صغار تاعهم قادين لهم فاش كيتعلموا. انت الناس راه كيعوموا، انت الناس كتبحر مع راسها. هذا الجرانيت واحد النوع ديال الخام معروف في هذه المنطقه. كيجبدوا منها جبال الالب هنا، هادو كلهم الالب، هادو كلهم جبال الالب. وكيجبدوا من هنا الرخام، هو الرخام الايطالي. نزيدوا اسيدي ونعاودوا نشرحوا. جروب، هذا جروب دابا داخل الغابه، غادي يمشي في وسط الغابه وهازين معاهم هذوك ماشي ساكادويات، هذوك فراشات نتاعهم. كيدخلوا كيتيهوا في الغابه لمده يومين 3 ايام، يدوزوا الويكاند نتاعهم واكلين شاربين ناعسين. مع العلم ان داخل الغابه دايرين لهم ديك ريفوجيو بحال اللي كان عندنا زمان. كيلقاو ديور تما، حطهم لا كومين تما، فيهم البوطه فيهم كل شيء مجهزين، يتلفوا باش ينعسوا تما ويجيو بحالهم جاهزين. شوف اسيدي شحال الامكانيات دايرين لعباد الله. شوف هذا راس الجبل هذا. دابا غادي نشوفوا سيدي، قال لك السي حميد غادي يدينا نشوفوا الحمامات. ديك الشيء بحال العوينه، بحال العوينه ومول يعقوب. هادو السي خالد هادو. نشوفوا هذا الواد بعدا هذا. شوفوا هذه الميه هذه. الميه شوف تبارك الله النقاوه اللي فيها. دابا هذا العلو ديال 1000 متر، 1175 راح قمه الجبل ديال غندخلوا للغابه دابا حتى اجي ندير واحد الدور هنا باش نوريك واحد المعلومه الاولى شنو الطريق ديالها. هادو هما الحمامات اللي كانوا هنايا. ما محسوبين حمام. وفين الميه سخونه؟ فين غادي نلقاو الميه سخونه؟ كنشكروا السي حميد الوكيلي على هاد الشروحات اللي كيعطي. غادي نمشي بزاف ولا هي هاد؟ هذا مولا يعقوب، مولا يعقوب ديالهم. شو هذا منظر كي داير. هاتا السي حميد انت راك معنا. مرحبا. المية تبارك الله. هذه العين ما سيدي حرازم ديالو، هذا سيدي حرازم ديالو، هذاك مولا يعقوب، هذا سيدي حرازم. شتي دابا هذه اللي بدك هنا. شوف درجة الحرارة على بعد كم متر. شوف 1000 دابا حنا في 1175 متر. المسخون المسخون شوف سبحان الله. ليه الماء بارد، هذا المسخون في الجهه الاخرى الماء بارد، وهنا المسخون بحال نتاع العوينه، بحال نتاع مولا يعقوب. ولكن هذا ما فيهش الرائحه دوك بريس. سبحان الله العظيم. هذا دابا حنا في اعلى
نقطه نتاع جبل الألب، في وسط جبل الألب، في اعلى نقطه جبليه وفي اعلى نقطه حدوديه، اخر ما كاين في الطليان هي هاد المنطقه سميتها حميد فالمازينو. بالمازينو. سي العجيب حنا دابا كنتمشاو في الغابه كنسموه الهواء النقي، هو ان كاين عندهم هاد المنطقه كيجي مسخون بحال مولا يعقوب بحال العوينه، بينما حداه انفاس قبالته كان الماء بارد. سبحان الله، قوه الله سبحانه وتعالى والعظمه نتاع الله سبحانه وتعالى. حنا دابا دخلنا للغابه حتى حنايا كنشوفوا هذا المنظر اللي فيه يعني ما يزيد على واحد 19 ولا 21 كومبين كلها في وسط الغابه، موفره فيها جميع الظروف، كاين الاناره، كاين الماء، كاين لي تواليت، كاين دي شامبر اللي ما بغاش لقيتو، كاين دي شامبر وبثمن شويه بالنسبه لنا غالي صراحه، بالنسبه للمغاربه غالي 70 اورو 80 اورو غاليه، ولكن هما كيعيشوا هاد السياحه الجبليه بكل ما لها وعليها، يعني كيعيشوا ديك الحياه الجبليه البسيطه بامكانياتها المتاحه. سي حميد عندك ما تقول؟ مرحبا. المنطقه شويه غادي نتقدموا شويه لقدام وغادي نشوفوا مناظر اخرى. هادو الجبال من هنا غادي نغتنموا الفرصه ناخذ واحد الصوره. بغيت اشاره ان هاد الجماعه او هاد المنطقه اللي احنا فيها يعني ان الدخول بالخلاص، يعني خلصنا 5 الاورو باش ندخلوا نشوفوا هاد الحمامات ونشوفوا هاد المناظر هادو اللي كاينين هنا، وعاد كتجي لهنا كتلقى سيارات عاوتاني كتلقى كومبين داخل الغابه، شوفاج كومبين يعني ما فيه حتى شي حاجه، انت والغابه والحجر. ما نعرف واش كاين شي حيوانات هنا السي حميد ولا ما كاينش الحيوانات؟ لا بد دير لهم الاحتياط الكرياج باش ما ينزلوش. هنا الغزال بزاف. يا كيجيو هنا في اكتوبر كيكون الموسم ديال الصيد. كيكون الموسم ديال الصيد. انت كما كتشوف شوف غادي نتواطاو شويه، غادي نمشيو شويه لقدام وحنا انت هذه القمه هذيك اللي هذاك 3000 متر، هذه 3000 متر. هذه المياه، شو سيدي المياه هابطه من الجبال. ها انت سيدي شو انت سيدي، شو البشر هي مشتته هنايا، البشر هي مشتت، كل شي داير الكومبين سياحه جبليه، وهذا الشيء عندنا في المغرب يمكننا نديروه. شوف الرئيس نتاع الكومين هنايا نتاع الجماعه جا وحط لهم غادي يدينا السي حميد لوندروا فين ان الرئيس نتاع الجماعه والعمده نتاع هذه المنطقه ملي كاين هنا 5 ولا 6 د المناطق كاينين هنايا. شوف كل جماعه كتخلص لها باش كدوز، هذا مدخول الجماعه باش كيمكن لها تنظف ودير اون بليس دايره القبيلات. انا نوريك ها انت شوف الى كنت تكتب لي شفت الانفورماسيون هذيك دابا كتحل هذيك دير. ها انت غادي تشوف هذه المنطقه هنا جالسين هادو الناس دابا السياحه، الناس اللي ما عندهاش امكانيات، يعني ان العمده المدينه داير حنا في هذه المنطقه هما شارحين لنا كل شيء على الماء وعلى المسائل اللي هذا. شو هذا هو اللي مهم هو انت شوف هاد الديور اللي دايراها لا كومين هنا كتلقى فيهم كل شيء، كتلقى فيهم العافيه باش تشعل العافيه، كتلقى فيهم ممكن حتى الاواني. هذا باغنو، هذا المراحل هادو المراحل مراحل هادو لي تواليت دايرهم هادو ديال الغابه. هادو مراحل يا سيدي. شو المنحاج هنا واخا شو هذوك في وسط ديك لي روشي، هذاك هي عائله في وسط لي روشي. ها انت جالسين هي وليداتها والطبيله صاوبين لهم طبيله. هادو لي فورن فين كيشعل العافيه. الجهاز هذا الشيء حطك فين تشوي ونقي هذاك الشيء وشي بحال لا كومين اللي حاطه كل شيء. هذه كاينه في البلاصه فين راهم الناس كيشويو لهيه. ها انت اون فاس راه الناس كيشويو وكيتغداو مع راسهم.
ما كاينش دابا واحد باغي يطلع في هاد الصخره هادي، ها هو دار ديك الغبره في يديه